بعد أن أعلنت الفيفا عبر موقعها الرسمي على الإنترنت أن النجمة جينيفر لوبيز قررت الانسحاب من المشاركة في حفل افتتاح كأس العالم لكرة القدم في البرازيل فقط قبل 3 أيام من بدء البطولة، عادت جيلو عن قرارها قبل يوم فقط من بدء التحضيرات، وكانت هذه اللقطات لها وهي تتمرن على حفل الافتتاح. نذكر أن لوبيز سجلت الأغنية الرسمية لكأس العالم We Are One بالتعاون مع بيتبول وكلاوديا ليت، وكانت في هذه الفترة ما زالت متأثرة بعلاقتها الغرامية السابقة والتي انتهت فجأة مع الراقص كاسبر سمارت. ولكن لم يأخذ جيلو الكثير من الوقت لتنشغل بحب جديد، حيث انتشرت الكثير من الأخبار في وسائل الأعلام الأمريكية عن مواعدة جينيفر لوبيز لراقص جديد في برنامج Dancing with the Stars ماكسيم شميركوفسكي. ويقال أن جينيفر التقت بماكسيم في تشرين الثاني في حفل توزيع جوائز American Music خلال تحية لروح سيليا كروز مغنية السلسة الأمريكية من أصل كوبي. وبقيا على تواصل بحسب ما أكد مصدر إي أونلاين، كما أن تاريخ علاقات ماكسيم الغرامية يتضمن الراقصة كارينا سميرنوف والعارضة كيت أبتن. في النهاية أطلت علينا جينيفر لوبيز يوم انطلاق المونديال ساحرة ومثيرة، وما زادها جمالاً كان اختيارها زي باللون الأخضر للمصمم اللبناني شربي الزوي، وبالتالي لم يغب لبنان عن المشاركة في الفوتبول.